السلام عليكم. غنديرو ان شاء الله لا كوريكسيون ديكزامان ديال 2015 بالنسبه لافيكولتي دو مكناس. بالنسبه ليكزارسيس 1 قالك اف دو اكس ايكال ديفيني باغ واحد لانتيغرال من 0 بلس انفيني اكسبونسيال موان اكس تي سينوس تي ديفيزي باغ تي دي تي او عندنا واحد اكس ستريكتمون بوزيتيف. قالك مونطري كو اف اي بيان ديفيني اي كونتيني كيلكو سوا اكس يعني كبر من ا وكيلكو سوا ا راه يعني déjà strictement positive. Donc, la première question, f est bien défini, il suffit de montrer que l'intégrale qui converge. Voilà, donc, montrant que f est bien défini, f converge. Voilà. Donc, غنحاول نقسم هاد l'intervalle pour bien si t bien pour t كاين 0 0 1. Voilà. Donc montrons que من 0 1 exponentielle moins xt sur t sinus t dt qui converge. Voilà. Donc هنا غنحاول نخدم prolongement de par continuité de la fonction. On a soit f de xt est égal à exponentielle moins xt elle t sinus t. Donc la limite عندنا المشكل في الزيرو باسكو ما عنديش فيه بروبليم. غنحاول ندير برولونجمون نبين بلي اف راه كونتيني في الزيرو وباش نطبق ديال التيوريم الا كانت واحد لا فونكسيون كونتيني سور واحد الكومباكت دونك هاد لا فونكسيون راه غتكون انتيغرابل دونك غتكون كونفيرج. دونك هنا لا ليميت ديال تي طون فيغا زيرو دو اكسبونسيال موان اكس تي على تي سينوس تي تيغال هي اتيغال لا ليميت. هنا كنعرف بلي لا ليميت ديال سينوس تي على تي لورسكو تي طون فيغا زيرو اتيغال 1. دونك هادي اشنو كتساوي هي اكسبونونسيال هنا في زيرو غتولي اكسبونونسيال موان زيرو اتيغال 1. فوالا. دونك دو f est continu ou bien on continue en 0 plus. Voilà. Donc قلنا بينا prolongement de f par continuité en 0. Donc f admet un prolongement de continuité en 0. Voilà. بالنسبة دابا غندوز ل t ici t كاين في 1 plus infini. Voilà. بالنسبة ل 1 كاين في t plus infini غنحاول ديجا ريديجيتو غنحاول هنا t إلا كان في 1 plus infini on a la limite غنحاول نطبق لا comparaison باغ انتيغرال د رايمان نحاول نكومباري هاد لا فونكسيون بار واحد لا فونكسيون د رايمان اللي تكون انتيغرابل. on a la limite t plus infini t كاري نحاول نضرب علاش ضربت هنا في t كاري حيت خصني نضرب t على بويسونس الفا لانه بغيت نحسب هنا لورسك في فوازيناج ديال بلوس انفيني خاص هاد الفا تكون كبر من واحد. دونك تي على بويسونس دو اكسبونسيال موان اكس تي سور تي سينوس تي لا ليميت في بلوس انفيني نحاول نحسبها. دونك هي لا ليميت تي طون فيغا بلوس انفيني ديال تي اكسبونسيال موان اكس تي سينوس تي تي سورا سامبليفي باغ تي وكوم عندي تي اكسبونسيال موان اكس تي سينوس تي راه صغر من تي على اكسبونسيال اكس تي. فوالا.
يعني وصغر من t à la puissance يعني exponentielle a t. Voilà. علاش لأن exponentielle x t لأن a قلنا ou bien يعني x كبر من a, donc exponentielle t sur exponentielle moins a t هو صار bien t sur exponentielle moins xt صار من t sur exponentielle a t. Et comme عندي la limite t plus infini t à la sur exponentielle moins exponentielle a t يعني كتساوي 0 علاش لأن a déjà positif ويعني t كاين فيه plus infini, donc هاد لا ليميت كتساوي لنا 0 دو يعني هاد لا ليميت كاملة غاد سوا ريدوي à 0. Donc maintenant réduit à 0 par comparaison d'intégrale de Riemann exponentiellement xt sur t sinus t راهي في plus infini راه واحد او دو 1 sur t carré اللي هي une fonction de Riemann. bien هاد الانتيغرال هو كيسمى انتيغرال de Riemann باسكو يعني عندي هاد جوج كبر من واحد دونك راه كي هذا كي كونفيرجي. فوالا دونك يعني راني نحسب دابا لا كونفيرجونس يعني دو يعني 0 plus infini 0 plus infini exponentielle moins xt sinus t sur t dt converge. Donc bien défini. Donc bien défini. Voilà. غندوز دابا la deuxième question. قال لك montrer que f est dérivable يعني quel que soit x positif. Voilà يعني dérivable خصني نبينها باللي de classe C1. وقبل ما ندوز la deuxième question غنكمل يعني la première question. قال لك بينا دابا باللي défini on va montrer que cette fonction f est continue. بالنسبه لا كونتينيتي يعني شنو كندير لا كونتينيتي on a déjà montré f باللي كتكونفيرجي il suffit de montrer باللي هاد لا فونكسيون اللي داخل الانتيغرال كي continue. يعني on a f converge quel que soit x يعني راه كبر من a وكم يعني هاد لا فونكسيون اللي داخل الانتيغرال اكسبونسيون xt sinus t sur t et continue quel que soit t كاين في 0 plus infini ou quel que soit x positif d'où f est continue sur r étoile plus. Voilà. Donc d'abord de la deuxième question montrer que f est dérivable quel que soit x positif. يعني باش نبين باللي f dérivable ou bien de classe C1 ناخذ هاد لا فونكسيون اللي هي داخل الانتيغرال f de xt يعني exponentiellement xt et sin t sur t f يعني عندي هاد لا فونكسيون كي كونتيني يعني sur par théorème généraux continue quel que soit x يعني راه كاين في r étoile plus ou quel que soit t راه strictement positif. وهاد لا فونكسيون aussi راه de classe C1 par يعني théorème généraux يعني quel que soit x يعني في r étoile plus ou quel que soit t qui est strictement positif d'où يعني la déron f sur déron x là existe. On a déron f sur déron x on va calculer يعني غتعطينا moins sinus t exponentielle moins xt. عندي هذه en valeur absolue راه صغر من exponentielle moins xt وصغر aussi من exponentielle moins a t. وكم يعني هاد الانتيغرال كالكولابل دونك من 0 حتى بلس انفيني كي كونفيرجي هذا اكسبونونسيال موان ا تي غتعطيني وهو 1 على ا. علاش؟ لان البريميتيف ديال اكسبونونسيال موان ا تي هو 1 على موان 1 على ا اكسبونونسيال موان ا تي. نحسبها من 0 حتى بلس انفيني تعطيني موان او بيان تعطيني 1 ديفيزي بار ا. دو يعني هاد الانتيغرال كي كونفيرجي نورمالمون voilà qui converge normalement sur يعني quel que soit يعني x راه كاين في r quel que soit r يعني x كاين في r étoile plus quel que soit t كاين في 0 plus infini هاد الانتيغرال كي كونفيرج نورمالمون. دونك حسبت يعني شنو عندي هنا يعني ديجا بينت باللي f راه كونفيرج ولا ديريفي ديالها كي كونفيرج نورمالمون دونك يونيفورميمون يعني دونك يعني غنقول راه f est de classe C1. فوالا بالنسبة لا
بالنسبة لا دوزيام كيسيون. غندوز لا troisième question. À l'aide de deux intégrations par partie, calculer f' de x. On a déjà montré que f est de classe C1, donc عندي الحق نحسب f' de x ديالها. Donc f' de x هي من 0 نحسب البريميتيف ديال اللي داخل الانتيغرال، غادي موان سين تي اكسبونونسيال موان اكس تي. يعني نحاول نستعمل الانتيغراسيون بار بارتي. هنا بوزون u هي اكسبونونسيال موان اكس تي و v' هي sinus t. Ce qui implique que e' rend moins x exponentielle moins xt ou v هي moins cos t. Donc يعني هنا غنحاول نجيب هاد الموا هنايا moins f' de x هي يعني عطاتني moins cos t exponentielle هادي في هادي من 0 حتى بلس انفيني moins x هنا بقات لي moins x moins avec moins مشات بلس ولكن بقات لي هاد الموا ديال x يعني 0 بلس انفيني x cos t exponentielle moins xt. هنا هذه في البلوس انفيني يعني غتعطيني لا ليميت ديال كوس تي اكسبونسيال موان اكس تي في البلوس انفيني راه غتعطيني زيرو. هنا اشنو بقى ليا هي موان كوس يعني ديال الزيرو هو واحد، كوس زيرو هو واحد فوا اكسبونسيال اللي هي زيرو بيان سور هي واحد. هنا موان اكس من زيرو حتى البلوس انفيني كوس تي اكسبونسيال موان اكس تي دي تي. عاود غنحسب يعني غنعاود ندير يعني الانتيغراسيون بار بارتي بالنسبه لهادي غنعاود نحط هي اكسبونونسيال موان اكس تي و في بريم هي الكوس ديال تي. سكي امبليك او بريم راه موان اكس اكسبونونسيال موان اكس تي و في هي سينوس ديال تي. دو يعني موان اف بريم دو اكس بقات لي هنا 1 ديجا يعني بقات لي واحد، هنا ناقص اكس ديجا عندي هنا واحد ناقص اكس، نضرب هادي في هادي موان اكس كاري يعني اكس فوا اكس هي موان اكس كاري بزيرو حتى لبلوس انفيني اكسبونسيال موان اكس تي سينوس تي. دونك موان اف بريم دو اكس تيغال ا 1 موان هنا هادي في البلوس انفيني اللي حسبتها في البلوس انفيني غتعطيني اللي حسبتها في البلوس انفيني غتعطيني زيرو وفي الزيرو حتى هي غتعطيني سي زيرو باسكو سينوس تي اللي هو سينوس زيرو اللي هو زيرو. علاش هنا لا ليميت اكسبونونسيال موان اكس تي سينوس تي في اكس لوغس اكس طون فيغ لا بلوس انفيني راه كيساوي زيرو. علاش لان تو سامبلومون عندي سينوس تي اون فالور ابسولي راه فوالا اكس دونك فوالا يعني تي طون فيغ بلوس انفيني دونك سينوس تي راه صغر من واحد دونك عندي اكسبونونسيال موان اكس تي سينوس تي راه صغر من اكسبونونسيال موان اكس تي يعني فوالا، وهذه صغر من اكسبونونسيال موان ا تي ولا ليميت ديال اكسبونونسيال موان ا تي لوغسكو تي تيمشي بلوس انفيني راه كيساوي زيرو دونك هذه غتمشي ليا زيرو فوالا. دونك قلنا تريدوها ديال الزيرو غتبقى لي موان اكس كاري موان اكس كاري زيرو بلوس انفيني اكسبونونسيال موان اكس تي سينوس تي تبقى لي هنا 1 موان اكس كاري اف بريم هذه نعوضها هي نيت هي اف بريم دو اكس فوالا. فوالا هنا قلنا نعوض هذه ب اف بريم دو اكس هنا غتولي عندي واحد بلوس فوالا. دونك هنا موان اف بريم دو اكس تيغالا 1 divisé par 1 plus x carré, donc f prime de x est égal à moins 1 divisé par 1 plus x carré. D'abord, on dose la question 4, on déduire qu'il existe une constante k telle que f de x est égal à k moins arc tangente x. يعني on déduire يعني من هذه غندير الانتجرال وغنطيح في هذه يعني فوالا. يعني عندي f prime de x هي moins 1 divisé par 1 plus x carré يعني ce qui implique que f de x هي كتساوي ليا moins arc tangente يعني ديال x plus واحد k فوالا. لأن البريميتيف ديال هذه هو l'arc tangente. غنحاول نحسب لا ليميت ديال في لا 5e question قال لك montrer que la limite
f de x lorsque x tend vers a plus infini est égal à 0. Donc, on a f converger, quel que soit x positif, quel que soit t qui est vers plus infini. Alors, on peut introduire la limite ou l'intégrale. De l'intégrale, la limite, ou bien sûr la limite de f de x lorsque x qui est plus infini, on va la limite ou l'intégrale. Voilà, on va d'abord calculer la limite qui va automatiquement si 0. يعني بزاف ديال لا ميثود باش نحسب هاد لا ليميت. انا حاولت ناخذ اكسبونونسيال موان اكس تي، هي صار من اكسبونونسيال موان اكس يعني بي. هنا خديت واحد بي بوزيتيف، يعني غير باش ناخذ هاد التي هادي فيكسي درتها، يعني صار من اكسبونونسيال موان اكس تي هي صار من اكسبونونسيال موان اكس بي. دونك يعني وعندي لا ليميت ديال هادي كتمشي لنا للزيرو lorsque x كيمشي لنا لبلوس انفيني باسكو بي بوزيتيف سيفمون بوزيتيف. دونك راه هاد لا ليميت يعني كوانسي باغ يعني زيرو اوتوماتيكمون غتريدوا للزيرو اكسبونسيمون اكس تي راه lorsque x كيمشي لبلوس انفيني راه كيساوي لنا زيرو. يعني غنحاول هادي نضربها في سينوس تي على تي، اصلا سينوس تي على تي راه صغر من واحد. فوالا دونك كتبقى نيت صغر من هذه اللي كتساوي صغر من اكسبونسيال موان اكس تي اللي هي كتساوي لنا زيرو. فوالا علاش؟ لان قلنا السينوس ديال تي على تي صغر من واحد، يعني هنا ضربت السينوس تي على تي غتبقى ليا ديما صغر من هذه اللي هي كتريد هو الزيرو. دونك لا ليميت ديال اف لو اكس لوغسك اكس كيمشي لبلوس انفيني راه كيساوي ليا زيرو. دابا غندوز لا سيزيام كيسيون. قالك جوستيفي كو هاد الانتيغرال من 0 بلس انفيني على تي دي تي اي بيان ديفيني. قلنا بيان ديفيني هي كي كونفيرجي. دونك برومييرمون غنقسم عاوتاني هاد الانتيغرال من 0 بلس انفيني، نحاول يعني نقسم من الزيرو حتى لواحد. دونك الا كان عندي تي بوغ مثلا في بروميير انترفال تي كاين في 0 1. فوالا دونك غنستعمل دابا برولونجمون باغ كونتينيتي ديال سينوس تي على تي. عندي لا ليميت ديال سينوس تي على تي لوغسكو تي كيمشي ليا زيرو. دونك اش كيساوي هو اوتوماتيكمون سي 1. فوالا دونك دو سينوس تي هاد لا فونكسيون سينوس تي سور تي admet un prolongement de continuité en 0. Voilà. D'où 0, 1 sinus t sur t dt qui converge. Voilà. Donc هنا دابا غنجي نحاول بوغ تي، يعني بوغ تي يعني كاين في 1 بلس انفيني. هنا عندي هادي غنحاول نحسب الانتيغرال يعني باغ بارتي، وخصني باش يكون كي كونفيرجي اشنو خصني نلقى واحد ان ريال. فوالا دونك هنا من 1 بلس انفيني سينوس تي على تي سينوس تي سور تي دي تي غنحاول نستعمل انتيغراسيون باغ بارتي هي موان كوس تي سور تي من 1 حتى بلس انفيني موان 1 بلس انفيني كوس تي على تي كاري دي تي. فوالا هي لا ليميت ديال كوس تي على تي موان كوس تي على تي في البلس انفيني موان يعني كوس 1 على 1 موان افيك موان سي بلس يعني بلس كوس 1 ديفيزي باغ 1 يعني موان هاد الانتيغرال لي 1 بلس انفيني كوس تي على تي كار. فوالا عندي هذا كيتريد هو الزيرو كوس تي على تي لورسك تي طون فيغا بلس انفيني راه كيمشي للزيرو. علاش كيمشي للزيرو؟ قلنا ان كوس تي اون فالور ابسولي توجور صار من واحد. دونك الى قسمت هنا على تي وهنا على تي دونك راه عندي لا ليميت ديال واحد على تي في البلس انفيني راه كيساوي زيرو. سكامبليك كو لا ليميت ديال كوس تي على تي راه كيساوي زيرو في بلس انفيني. دونك هنا شنو بقى ليا؟ بقى ليا يعني هاد الانتيغرال شنو كيساوي واحد الغيال هو كوس 1 بلس موان هاد
هاد l'intégral غنحاول دابا نبين باش هذا يكونفيرج خصني نبين غير هاد l'intégral كيكون كيكونفيرج فوالا دونك عندي cos t على t carré على صغر من 1 plus t carré وكوم هاد l'intégral من 1 حتى plus infini 1 sur t carré dt converge دو من 1 plus infini sinus t على t dt هذا راه كيكونفيرجي علاش لأن قلنا هذا كيكونفيرجي بلس واحد ريال دونك راه لو تو كيكونفيرجي لواحد لو ريال فوالا conclusion les 0 plus infini sinus t على t dt est bien défini. D'abord, la dernière question B. En admettant que f est continu en 0, calculez 0 plus infini sinus t à t dt. L'intérêt de l'examen, c'est de calculer sinus t à t 0 plus infini. Et les étapes pour pouvoir calculer l'intégrale. Maintenant, عندي f شنو عطاني قال لك f est continu en 0, on va calculer cette intégrale. On a la limite x plus infini f de x moins f de 0 هي la définition de l'intégrale أصلا هي 0 plus infini f prime de x dx. هنا déjà on a calculé la limite f de x lorsque x tend vers la plus infini عطاني 0 هذه عطاني 0 moins f de 0 f de 0 نعوض هنا 0 هي يعطيني 1 دونك هي 0 plus infini sinus t على t هي اللي بغيت هي 0 plus infini sinus t على t dt. موا قلنا هاد 0 plus infini f prime de x dx يعني هي ك ديجا عندي انا f de x هي k moins a arc tangente de x فوالا يعني البريميتيف ديال f prime de x هي k moins arc tangente x فوالا يعني من 0 تل لي بورن تل بلس انفيني هي هنا تبقى لي موان واحد سينوس من 0 بلس انفيني سينوس تي على تي هنا في البلس انفيني هنا البلس انفيني هنا غيبري دوا بي سور 2 ولا طونجونت ديال 0 سي 0 بقات لي موان بي سور 2 دو يعني 0 بلس انفيني سينوس تي على تي راه هو بي سور 2 يعني فوالا يعني l'intérêt de cet exercice là est يعني pouvoir calculer l'intégrale من 0 plus infini sinus t على t sinus t divisé par t اللي لقيناه هو p sur 2